يخرج الكرة خلاص. بعد تنفيذ سريع ترجع الكرة عند مسعود، مسعود إلى حاتم وحده بدون حراسة. لو كان انا وتشوفي كيفاش نجيبها علي حداد على ما ماكيش وشنو راكي تهضر على الحداد تبع اللي جابت الغبار. شفتي داك le petit pont اللي دارو لا المصوى ما ادراك ما قدرتوش يا عزيني، قطعت له السره وما بعداتوش بالبول. خليني بركني فيها جنوني وانت تفكري به وعليك على داك العلول. تنفيذ سريع لرمية التماس. ماركاو déjà deux buts. هذاك الطمع تاع وليدات، لو كان نخسروا la coupe الى حتى واحد ما نفاكم من الحومه، انا نفيكم، سمعتي ولا لا؟ لا بصح تبدي عليا يا رجلين المعيز وراني هنا، ما تخافيش. اه شقنا لا غير الخير، يا خشي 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 لدارك. هيا بركة، ما تبداش انت ثاني تطلع لي في السبل، déjà راهي خارجه. روح تشوف الماتش ولا روح يا صحاب الله، نهار كامل انت طالع حاط كشم في جهنم. تخبى يتخبى، شحال تاع يتخبى مور الطاقه، انت تما وانا هنا، سمعتي؟ غير انا اللي لاصقه فيك كي القراده في ودن الكلب. لو كان نخسروا la coupe غير ندير فيك ما دار سيد علي في اليهود، سمعتي؟ وانا راني هنا ومزلت هنا، هنا يموت قاسم وانا يموت علي. ها تبدي عليها، واش راني نقول لك، سمعتي؟ يلا البوليس مازالك هنا، شد هذاك ال but اللي ماركي عليه حداد هكذا، ولا زخت اللبه اللي جابتو اللي كداها وبوجعران لاش خداها. اي اي اي. المقابلة من جديد مع محاولات عديدة من كلي، لقطة رائعة ولحظات ممتازة نعيشها الآن، عشناها اليوم بفضل المقابلة الرائعة اللي شاهدناها.